السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم مزيان؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. دونك كما وعدتكم توتوريال جديد ومعايا اميمه الحبيبه ديالي. دونك اليوم غنديروا ان شاء الله توتوريال ديال ميكاب دو ا ا زد، يعني غنوريكم كيفاش تبريباريو لابو ديالكم، كيفاش ان زعما الماكياج تاخذوه بالمراحل ديالو كاملين. وحتى البنات اللي قلت لكم راه كندير فورماسيون، اللي ما قدرتش على الفورماسيون ما عليكم الا انكم تتبعوا هذا الفيديو، يعني غيكون فيها التفاصيل كامله، الطريقه كامله كيفاش كنخدم ماكياج خفيف، يعني ماكياج تقدري تخرجي به بالنهار، تقدري انك تكوني معروضه ولا شي حاجه، يعني حتى في لي زانفيتار ولاو كيطلبوا ماكياج يكون خفيف. دونك المراحل كاملين غتشوفوها ان شاء الله، بقاو الفيديو تبعوه حتى الاخر. وما تنساوش انكم تخليو لي كومونتير ديالكم الا عجبتكم هذه الفكره ولا بغيتو نزيدو نديطايو فيها. وميمه غتصبر معايا اليوم. دونك ان شاء الله غتبقاو معايا، ما تنساوش تابوناو في لاشين وتخليو لي كومونتير زويون بحالكم، لي لايك. وكما قلت لكم الا عندكم سوجيستيون اخرى كتبوها لي حتى هي في الكومونتير. دونك غنبداو على بركه الله، يلا سي بارتي. دونك اول حاجه كنبداو بها كما كنقول لكم ديما، باش تحيدوا اي حاجه في لابو، دونك تكونوا متاكدين بان لابو نقيه. غنبداو بهذا الكوماج اكلا ديال لوريال. لي برودوي كاملين غنحطهم لكم ديسكريبسيون، نقول لكم الاثمنه ديالهم ومنين خديتهم. دونك اي حاجه بغيتو تسولوا عليها كتبوها غير في الكومونتير. دونك غنبداو بهذا، سي كوماج اللي ممكن ديريه للوجه اي ايغالمون لي ليفر، يعني حتى بالنسبه للبنات اللي كيديروا الكلوس مات وكيتقشر لهم يقدروا يستعملوا هكا ان كوماج للوجه اي بور لي ليفر. دونك غنديروه لها، غنقوميوه بيان سور كسا بهذيك هذاك ليبونج سيليكون او لا فوريو او بيديكم، المهم ما تكومبليكيوش عليكم لي طاش، يعني اللي جاكم ساهل هو هذاك. دونك غنابليكيو لها الكوماج، نقوميو الوجه، نمسحوه، ومن بعد غندوزو للماسك. نورمالمون الكوماج خليناه واحد شويه، ومن بعد قومينا الوجه كامل. غنحاولوا اننا نيطويو الكوماج، اصلا الريحه ديالو غزاله ناكلو. نديرو في خبيز. هذا غنيطويه كامل، ومن بعد غنوريكم الماسك اكلا اللي غنديرو ان شاء الله من ورا. وكما شفتوا دوزت لها الفيزاج اي ميم لي ليفر، يعني ملي كتحطي الكلوس كيجي زويون. نبداو الماسك. دونك الماسك غنختار لها توجور من لوريال، دونك الماسك اكلا، دونك باش يعطينا ليكلا في الوجه. وعلاش كنديروا الكوماج عاد كنديروا الماسك؟ حيت بزاف البنات كيقول لك انا خديت الماسك ودرتو نيشان. لا، دونك ديما خصك ديري الكوماج باش تحيدي اي حاجه والشوائب اللي في الوجه، ومن بعد عاد كديري الماسك باش الوجه ديالك كيبروفيتي زعما داكشي كامل، المكونات كامل اللي كيكونوا في لي ماسك كتستافدي منهم. يعني الا حطيتيه على الوجه مازال ما نقيش، دونك ما كتستافديش من الحويجات اللي كيكونوا في لي ماسك. دونك ديما لي ماسك كيداروا ابري لو كوماج. وهذا الغيتوال تقدروا ديروه 2 مرات حتى 3 مرات في السيمانه، كونوا متاكدين ان ما غينوضوكم لا بوان نوار لا حبوب لا حتى شي حاجه، سورتو ملي كيكونوا دي مارك هكا معروفين. دونك كديريهم، وبيان سور فيهم هاد لي ماسك لوريال فيهم بزاف ديال الاشكال. دابا نحطهم لكم في لي ستوري ديال الانستغرام ديالي ونوريكم كل واحد لاش كيصلح. دونك اي ماسك ديال لوريال كيفاش تختاري الماسك اللي موالم لابو ديالك. دونك غنخليوه واحد 3 حتى 5 مينوت، يعني تينشف كومبليتمون، وديك الساعه غنمسح. دونك من بعد ما تاكدنا بان الماسك نشف مزيان غنحيدوه لها. هاد لي زيبونج راهم زوينين البنات وما غاليينش. دونك ديما ملي كتكونوا دايرين ان ماسك حاولوا انكم تستعملوا هاد لي زيبونج. جو بونس كيديروا يمكن شي 13 درهم بجوجهم، تكون باكيه فيها جوج. دونك غنيطوييه مزيان وعاد غنبداو الماكياج. وليطاب اللي وراها كنديروا هذا السبراي. هذا هو نورمالمون ديال ريفولوسيون اباز ديال ماورد. دونك كيهدن لابوس تاع حبيبه صافي. ملي غيكون الوجه كما قلت لكم كيشرب هذيك ماورد، غنخدموا الحجبان. دونك غنبداو بالحجبان، هو الاول. احسن حاجه انكم تخدموا لا باز هي الاخر، باش الا خدمتوا الحجبان اولا العينين كيبقى ديما لابو مازال ما محطوط فيها حتى شي حاجه. هذه احسن طريقه. ميو انك تخدمي الفون دو تان لونتي سيرم كلشي وعاد تخدمي العينين، سورتو الا كنتي زعما غتخدمي في ماكياج مثلا كنقولوا هكا ديال خريجه ولا ديال حطره ولا ديال شي حاجه، ديما بداي بالعينين هما الاولين باش حتى الا دمعوا حتى الا هبطات شي حاجه هنا من بعد كنيطويوها. كما قلت لكم غنبداو بالحجبان. دونك كما كتشوفوا الحجبان ديال اميمه ما شاء الله عامرين،
يعني شنو غيحتاجوا هذا الشيء القدامي غنحاولوا اننا نعمروه غير بلا بودر. دونك لي باليت ديال بودره الحجبان موجودين وكاين في لي مارك كاملين، والاثمنه الصراحه كتباغي ما بين نقولوا 40 35 وانت طالع. دونك غنعمروا هذا الشيء القدامي بلا بودر، وهاد الجهه اللي من هنا بجل. دونك بالنسبه للجل غنستعمل الجل ديال ريفولوسيون. اللي زوين فيه هو ان فيه لي كولور كاملين وفي نفس الوقت ثابت يعني ما كيسيحش. دونك غنعمروا غير هاد البلاصه الطرفانيه هانتوما. دونك غنكملوا لا فورم ديال الحاجب من هنا، وهذا الشيء القدامي ما غنقيسوش. دونك كما كتلاحظوا دابا لا فورم ديال الحاجب ولات زوينه كامله، يعني ماشي واصله لهنا كامله. وبيسكو عندها الحاجب ما شاء الله عامر غنزيدو غير شويه د لابودر. دونك كنبقاو غير بحال كننثروها، هي دوك الفراغات ما كيبقاوش، غير كننثروها بحال هكا. وضروري تمشطوا. بعد ما سالينا الحجبان غنحاولوا اننا ننظفوهم. دونك تقدروا تستعملوا دي باليت بحال هكا كيكونوا فيهم دي كونسيلر ثقال، يعني كيكونوا مات، اولا تستعملوا ستيك بحال هادو ديال ريفولوسيون كيكونوا حتى هما زوينين، اولا غتستعملوا اونتي سيرم ديالكم غير ما يكونش ليكيد بزاف، يكون شي شويه قاصح. دونك كيفاش كننظفوا الحاجب غنوريكم. دونك كتجي كتراسي الكونتور ديال الحاجب ديالك بحال هكا، وكتراسيه من التحت ومن الفوق باش كيبقى الحاجب فريمون نقي. دونك كي تشوفوا دابا هكا. واهم حاجه ملي تكوني كتراسي الحاجب ديالك كتنظفيه بلوتو، هاد البلاصه ما توصليلهاش، هاد القدامي هذا ما توصليلوش. دونك كتراسي غير الجناب باش كيجي بلوز او ناتوريل، ما كيجيش باين هكا الحاجب بحال زمان كيجي من هنا مربع. لا ما مربعش. دونك كيجي بحال هكا. دونك كنديروا لا ميم شوز في الحاجب الاخر، ومن بعد غندوزو للفارابوبير. دونك من بعد ما صححنا الحاجب وبانت لا فورم ديالو مزيان غنختاروا لونتي سيرم ديال فيتمي كوم باز ديال الفارابوبير. دونك كنديروا نقيطه هنا ونقيطه هنا، وفي نفس الوقت كنستومبيو هادشي ما كنخليوش بحال هكا. دونك تقدري تستعملي بانسو. علاش كنديروا لا باز ديال الفارابوبير؟ باش لي كولور كيجيو زوينين وكيجيو ثابتين، يعني ما كديريش الفارابوبير وكتضربي شي شويه ولي كولور كيبردوا، لا كيبقاو ناصعين المده كامله. وكما قلت لكم هذا القدامي هذا ما كنقيسوش، كنقدروا هكا مثلا بانسو كنضربوا غير قدامي بحال هكا باش كيبقى لا فورم ديال الحاجب من هنا تري بريسي، ولكن من هنا كيبقى ناتورال. احسن حاجه انكم تبلانديو، يعني تستحيلوا. دونك تبلانديو لونتي سيرم باش ما كيشققش، لان العين كما كتلاحظوا ما حدها كتحل وكتسد كيخلقوا هكا خطيطات. قيسه الدعوه هنا نتوما كتبلاندي باش ما كيبقاوش دوك الخطوط نهائيا، وكتثبتي بلا بودر. بلا بودر تقدري تستعملي اي بودر عندك ماشي مشكل، حيت حنا كنحاولوا غير نثبتوا لونتي سيرم، ما عندناش الغرض زعما لو طاي يكون هو هذاك. دونك غنستعمل هذه نينا ندوان. دونك غنثبتوا لها لونتي سيرم بحال هكا، ومن بعد غنختاروا الوان ترابيه باش نخدموا لها ان شاء الله الفارابوبير. وغنبداو اول حاجه ملي غتبغي تخدمي الفارابوبير وجدي ديما 3 ولا 4 د لي بانسو يكونوا بحال هذا الشكل هكا، يعني من الكبير المتوسط نديرو المتوسط هنا. دونك الكبير المتوسط قل منه واللي رقيق، باش نتي كتخدمي لا كولور الاولى بهذا تزيدي محدك كتغلقي اللون وانتي كتنقصي في لا طاي ديال البانسو. دونك غنبداو بهاد 4 د لي بانسو غنحطوهم حدانا، وغنخدم لها كما قلنا لي كولور بهاد لا باليت هادي ديال ريفولوسيون غزاله، بيغمونطاسيون ديالها واعره.
وغنبداو هاد لا كولور الفاتحه، دونك اون كولور هكا نيوت، وغنبداو بهذا اللي غلالت شويه. ديما كما كنقول لكم من تهزوا اللون نفضوا، باش الا كان هزيتي مثلا كونتيتي كبيره كتنفض. ستيك هكا. دونك غنبداو بسم الله. دونك كنبداو ديما بالعين الخارجيه من هنا من الطرف باش كنكبروا العين وباش كتجي هكا مسحوبه. دونك كنبقاو بحركات دائريه هكا ونجروا لهنا، ملي كنجروا غير داكشي اللي شايط في البانسو. بدينا بلا كولور هكا بيج، غنكملوا بهذه اللي ان بو اورانج. دونك ديما كنسوسو داكشي اللي شايط هكا وكندخلوا شي شويه، يعني لا كولور الاولى كنديروها هكا في الطرف، ولكن لا كولور اللي الثانيه كنزيدوها هنايا في هذا القنيط وكنبلاندي. كنحطوا اللون كنحطوه بحال هكا ومن بعد كنبلاندي. ديما كنخدمو هنا في القنت وكنجرو هكا للداخل. دونك غنخدمنا بهذا البيج وهذا الاورانج. دابا غنزيدو اورانج غلق منه شويه، كما لاحظتوا اشاك فوا كنغير لو بانسو. وكندخل شويه ملي كنغير في اللون وانا كندخل شويه للنص د العين، دونك ما كنفوتش النص د العين. اللي بقى لنا الاخر، دونك خدينا الكاتريام بانسو وغناخذوا هاد لا كولور هكا شويه مغلوقه كما قلنا باش السحبه كتجي زوينه. وغنجيو لهاد القنيط الاخر. ديما حطوا اللون، حطوا هانتوما كتحطوا اللون ومن بعد عاد كتبلانديو. وإلا بغيتي تزيدي زيدي ماشي مشكل. ليسونسيال في الاول ما تزعميش في اللوان، يعني سورتو اللوان المغلوقين ما تزعميش فيهم بزاف. هزي كونتيتي قليله بلانديها بانت لك كافيه طون ميو. بغيتي تزيدي غتزيدي ماشي مشكل. من بعد غتبقى لنا هاد البلاصه ديال الجفن. دونك عندنا احتمالات، اما غديروا فيها بيج يعني يكون مات، اما غتستعملوا فيها اون كولور ايريزي تكون بحال هكا يعني الايريزي ديالها خفيف، اما غديروا غليتر. دونك كيبقى لكم نتوما الاختيار. دونك بالنسبه للحبيبه ديالي غنستعملها دونك ايريزي ولكن يكون خفيف ما يكونش، واحسن حاجه تابليكيوه بالصبع ديالكم. دونك كتجيبوه من هنا ما تطلعوش بزاف هنا، حيتكم هاد الجفن المتحرك وكنوصلوا لداك النص اللي كنا كنهضروا عليه قبيلات. دونك كنديروه في البوبيير موبيل وما كنطلعوش به بزاف. دونك الصبيع ديالنا كنخليوه غير هنا. دونك كما لاحظتوا هي العوينه دابا مرتبه زوينه. غيبقى لنا حاجه وحده، هو هاد ليسباس اللي كيكون ما بين لا كولور ايريزي وما بين لا كولور مات. ما يمكنلاش تبقى بحال هكا، ما يبقاش تبقى الشرطه هكا ما بين هادي وما بين هادي. دونك كنديروا كناخذوا مثلا اون كولور نيمبورط لاكيل بحال من اللوان اللي حنا خدمنا فيهم بيان سور. ما غنجيوش مثلا نديروا الخضر، غنجيو ناخذوا كولور من دوك لي كولور اللي خدمنا بهم وغنحاولوا نهرسوا هاد ليسباس اللي كيكون بيناتهم. هاد الفرق ما بين الايريزي والمات خصو يتهرس. اش كنديروا له؟ كناخذوا بانسو هكا وكنحاولوا اننا هكا نديو لا كولور اغوش ادغوات باش كتبقى كديغرادا اللون كيديغرادا، ما كتجيش من ذهبي ولا من برونز ولا من ارجنتي لون كولور اوتر. يعني ضروري خص تكون هاد البلاصه مضببه واحد شويه بهذا الشكل اللي كندير. ومن بعد دابا غندوزو للشفار. بالنسبه للشفيرات غنختاروا الاميمه. الشفيرات يكونوا ناتوريل ما يكونوش معيقين بزاف. دونك كاينين مثلا هاد الشكيلات هادو. اول حاجه انهم قطن، يعني كديريهم ما كتحسيش بالثقوليه ديال الشفار وكيجيو غزالين. هانتوما غتشوفوا كيفاش غيجيوها. وكنختاروا لها هادو ولكن غنعبروهم باش يكون الشفار محطوطين سور ميزور. دونك غنحيدوا الشفار بحال هكا غناخذوا مثلا هكا نتاف وغنحطوا الشفار.
دونك الشفار غنحطهم بحال هكا. غيبان لنا بان خصها تنقص، نوريكم هكا باش يبان لكم احسن. دونك غنحطوا الشفار بلا كولا بلا حتى شي حاجه. الا لاحظتوا هاد البلاصه كلها شايطه، وعمركم ما تنقصوا من القدام، ديما نقصوا من الجنب باش كتبقى لا فورم ديال الشفار زوينين. دونك غنقصوا من هنا واحد جوج زغيبات بحال هكا في الاخر باش يجيوها سوغ ميزور. نديروا لاكول ونوريكم كيفاش تركبوا. من بعد ما ركبنا الشفيرات حلي عيناتك. دونك كتبان لكم واحد البليصه هنا بيضه، هاد البلاصه بيضه ما خصهاش نورمالمون تكون، خصنا ضروري نكحلوها سواء بقلم سواء بجل سواء بايلاينر فوتر. المهم ليسونسيال انها ما تبقاش الفراغ ما بين هاد البليصه هادي المدمع العين كنقول لها والتلصيقه ديال الشفار. هاد البلاصه ما خصهاش تكون بيضاء، خصها تكون كحله. دونك غناخذوا ايلاينر جيل حتى هو ديال ريفولوشن ونحاولوا اننا نطراسيو بحال هكا. دونك كما كتلاحظوا ما بقاش الديفو في الشوفه ملي كتحل عينيها، ما كيبقاش الفراغ ما بين هاد البلاصه وهاد البلاصه. دونك كيجي خط واحد، ماشي بالضروره تطلعوه ايلاينر، لا يكفي انكم هي هذيك البليصه تكحلوه. ومن بعد الا لاحظتوا بان هنا الفاغا بوبيير هبطت لنا شويه، دونك غناخذوا دي ماكيون وغنيطويو لها داكشي اللي هبط. شوفي الفوق فوالا. حتى ملي تكونوا كتمسحوا ديما جروا هكا باش ما كتخسروش الخدمه اللي خدمتو هنا بالفاغا بوبيير. اي اون فا فير باغي هنايا. البرايمر ديالنا هو هذا من لوريال، دونك غنستعملوه سورتو في لا زون دي. من بعد غنديروا الفونديشن ديالنا استي لودر. دونك استي لودر اللي زوين التغطيه ديالو زوينه، دونك ما غنحتاجوش اننا نديروا لها كونسيلر ولا حتى شي حاجه. دونك غنخلي واحد باسكو هاد الحبيبات اصلا غير دايزين، دونك ما غنديروا لا كونسيلر لا حتى شي حاجه. الا كان الفون دو طون التغطيه ديالو مزيانه صافي اكتفيو بالفون دو طون. دونك ندير الفون دو طون ورجع لكم. من بعد ما كملنا الفونديشن كما كتشوفوا التغطيه ديالو زوينه، دونك غنديروا الكونتور. غنديروا ان كونتور هكا ساهل اللي تقدر اي وحده تستعملو، سورتو الا كنتو زعما لا فورم ديال الفيزاج ديالكم بحال هكا شكل اميمه. دونك غنستعملو، دونك كنبداو الكونتور ديما من هنا بحال هاد النويضرات هنا. كنجيو حنا غنديروا لها شويه الحنيكات، غنجيو نطلعوهم بحال هكا. دونك هاد هي لا فورم باش الحنيكات كيجيو طالعين. دونك هذا بالنسبه للحنيكات. بالنسبه للنيف دونك غنحاولوا اننا نهبطوا النيف من هذا العظم هذا. دونك جامي تبداو من الحاجب، بداو من هذا العظم، لان النيف راه ما باديش من هنا، النيف راه بادي من هنا. دونك غنديروا كونتور ديال النيف ساهل. دونك غنجيبوا خطيط بحال هكا، ديما كنسدوه من هنا، ما كنخليوش غير جوج خطوط نازلين، لا ضروري كنسدوه من هنا. وكنديروا نفس الشيء من الجهه الاخرى. من بعد ما بلاندينا غير شويه الكونتور ماشي مشكل واخا يبقى هكا. دونك غنديروا فراجو هكا ليكيد كيجي غزال كيتبت لكم مده طويله. دونك غنديروا لها البلوش بلاصه الحنيكات، ومن بعد عاد نبلانديو كلشي. دابا غندوزو لونتيسير. دونك لونتيسير غنستعمل لها بون دي سوي ديال تو فيس. دونك غنستعملو هنا حلويات هنا وغير شويه هنا، حيت اصلا الجبهه عندها صغيره. دونك غير شويه هنا. قلت الحقيقه ما كدخلش وغنبلانديو. اهم حاجه في لونتيسير شوفي شويه الفوق. دونك غتكونوا غتبلانديوه، ولكن في نفس الوقت غتكونوا موجدين لا بودغ ليبر. دونك لا بودغ ليبر بحال البنانه هكا. دونك كنوجدها هنا، كنحطها، كنحط البانسو باش غنصاوب لا بودغ ليبر، عاد كنبدا بلاندي. يعني اون فوا كنبلاندي خصني سوغ بلاص نثبتو. علاش؟ لان ملي كتخليو لونتيسيرم ما مفيكسيش اولا ما مثبتش بلا بودغ كيبداو يتشقق. دونك سي اكزاكتومون سكي سباس. ملي كتقول لك لا كيتشقق لي الفون دو طون، سي تو سامبلومون حيت كتستومبي لونتيسيرم وكتبقى تدور عينيها اغوش يا دغوات. دونك اوتوماتيكمون كيتخطط.
دونك كنستعملو هكا دي بيوتي بلندر صغيورين اولا هكا يكون بيوتي بلندر بوينتر بقاي هكاك. دونك في نفس الوقت غنجيب لا بودغ ليبر وغنثبت. دونك دابا انا متاكده انها واخا تحرك عينيها ما غيشقق لياش لونتيسيرن. دونك جو في باغي للعين الاخرى. دونك من بعد لاحظتوا اننا ثبتنا الوجه كامل بلا بودغ، غير داكشي اللي كيشاط لنا، ما كنكثروش من لا بودغ، يعني كنثبتوا اكثريه هنا، ولكن لو فيزاج كنديروا غير لو ريست اللي بقى لنا. دونك دابا غندوزو نزيدو نحتو الكونتور بان برونزور. دونك غنستعملوا هذا البرونزور هذا من فيزيكال فورمولا. دونك كنزيدو نحتو الكونتور ديالنا. راه الماكياج ساهل، خصكم غير تزعموا. ناخذوا هذا البلوش ديال جولدن روز بيش ونحاولوا اننا ما يبقاش عندنا الكونتور كما كتلاحظوا هكا كيبان جوست ان مارون، لا كيجي مخلط مع ان بيش كيجي رائع. جربوا هاد لاستوس لانه هو هذه الطريقه هي اللي كنخدم بها بالضبط. دونك ديما الكونتور حاولوا انكم تخلطوا معاه شويه ديال البيش كيجي فريمون غزال. كاينه مرحله اللي حتى هي مهمه في الكونتور. دونك كناخذوا سوا بيوتي بلندر هكا كيكون مقسوم، سوا كتاخذوا واحد البونجات كيكونوا رقيقين وغنزيدوا نحتوا الكونتور ديالنا. دونك غنجيو لهنا كما كتلاحظوا وفي النيف كذلك. دونك بهذه الطريقه كيكون الكونتور عندنا باين اكثر وكنديروهم بيان سور من هنا ومن هنا. زدنا شي شويه ديال البنانه هنا لان دابا غنخدموا تحت العين. دونك غنجيب الالوان اللي خدمت بهم مي بلو كونترير، يعني غنبدا بالمغلوق، نقدر نزيد عليه كاع شويه ديال الكحل ماشي مشكل، شويه حلوه الفوق، وكنجيو نبداو من الزاويه الخارجيه ديال العين. لاحظتوا هي العين زادت سحبات ملي خدمنا هاد لا كولور هكا مغلوقه. دونك غنرجعوا لهذوك لي كولور اورانج اللي خدمنا بهم حتى هما وغندمجوهم. دونك كنكحلوا العين ولكن غير بطريقه كنقول لكم ديغرادي، ما كيجيش كامل دايز عليه التكحيله. ومن بعد غنزيدو نديغراديو اللون. دونك غنرجعوا لا بروميير كولور اللي خدمنا بها الاولى كاع وغنحاولوا نجروا من هنا ونزيدو له. باش كنت نقول لكم ديما كيجي الخدمه نقيه وكيبقاو نفس الدرجات اللي ديغرادينا بهم هما اللي كنخدموا بهم سواء الفوق سواء لتحت. دابا ما حدنا سالينا كومبليتمون العين، غنحاولوا نحيدوا لا بودغ ليبر. دونك بالنسبه لها تحت العين نستعملوا غير بانسو صغيور، وبالنسبه للباقي ديال الوجه تقدروا تستعملوا ان بانسو هكا كبير كتنفضوا ليكسي باش الوجه ما كيبقاش بودغي بزاف. دابا غنوصلوا للمراحل شنو نقولوا ديال الفينيسيون. دونك غنحتاجوا البلوش، غنحتاجوا الهايلايت، ماسكارا ديال الحجبان باش ما يبقاوش هكا مضببين، والماسكارا بيان سور ديال الشفيرات باش يجيو ملاصقين، يعني ما كيبقاش يبان ما بين الفرق زعما شفارها والشفار الاصطناعي. دونك بالنسبه للبلوش ديما الحنيكات هكا كنخليوه هنايا. الا بغينا كاع نزيدو شويه النيف وغندوزو للهايلايت. دونك الهايلايت غنستعمل هذا ديال وساندويل تا هو زوين. دونك غنديروه بحال البلايصه هذا كنسميوهم لي بوميد. دونك كما قلنا الهايلايت غنخدموه شويه، ماشي غير تحطوه وصافي تبقاو غاديين هكا، لا خدموه واحد شويه باش كيعطي لون زويون.
ومن بعد غنديرو في الرويس ديال النيف هكا، ونقدروا نديرو كذلك هنايا. بالنسبه للشفار دونك غنستعملوا ماسكارا تكون واتر بروف. دونك شوفي لتحت، دونك غنجيو نجبدوا البوبيغ بحال هكا وكنلاصقوا الشفار تحتانيين مع الشفار السطينعيين. بالنسبه للحجبان ديالها غنستعملوا الماسكارا ديال ايسونس باش ما يبقاوش هكا مقيوسين بلا بودغ، كيجيو حتى هما نقيقين. درت لها هاد لا كولور هادي من مايبيلين لا ريفيرونس 255. كما كتشوفوا كيجي بحال الكراميل زويون ما معيقش بزاف. وبالنسبه للفيكساتور غنستعملوا الفيكساتور ديال ريفولوشن. اي فوالا هكا نكونوا صاوبنا الماكياج الكبيده ديالي اميمه بالصحه والراحه حبيبه. دونك العوينات كي تشوفوا الوينات زويونين، تقدروا ديروا هذا الماكياج الخريجه غيونيون هكا ديبلاسمون حفيله بزاف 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 ديال الحويجات تقدروا تستعملوا هذا الماكياج بحال هكا. نتمنى تكونوا تبعتوا المراحل حتى الاخر بصحه والراحه كبيده. شتي كتحمقي صلاه على النبي عليك. دونك تبعوا المراحل كي قلت لكم من الاول حتى الاخر، وكونوا متاكدين بانكم ان شاء الله غتعلموا ديروا مكياج بوحدكم وانكم غتبقاو غاديين وكتافونسيو. نتمنى يكون هذا الفيديو عجبكم، نتمنى يكون هذا المكياج عجبكم، وتبعوه وقولوا لي كي جاكم. وإلا ايفيكتيفمون وحلتوا في اي حاجه ولا احتاجيتوا اي نصيحه ما عليكم الا تهضروا معايا في الواتساب، تخليوا لي كومونتير، تابوناو في لاشين ديالي. دونك غيبان لكم لو بوطون سابوني، دونك بركوا عليه واللايك والكومونتير. ما نخافش عليكم تبارك الله راكم دايرين خدمتكم على حقها وطريقها. ما غنغبرش عليكم، تهلاو لي فراسكم. يا تري بيانتو. يلا السلام عليكم.